شكرا. دعونا نعيش معكم مشاهدينا الاعزاء هذه الاجواء وهذه المباراة المهمة ايضا للريال ولبلباو ايضا من خلال هذه المباراة، عندما نذهب الى عصام الشوالي لنشاهد معكم انطلاق شوط المباراة الاول، وبامكانكم متابعه بقية الاحداث الرياضية على قنوات بي ان سبورت. عصام مساء الخير واهلا بك. مساء النور ومساء الخير طارق الحماد، اصدقائي المشاهدين متتبعي البي سبورتس، اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قميص الشامبيونز. اللعبة في سانتياغو برنابيو في زبال، ثم عندنا رودريجو وفينيسيوس في استاد الساماميس. هنا خطيرة والكره هنا للمرينجي، فرصة لريال مدريد. اذا الجمهور المدريدي يتقدم فالفيردي، يمشي كره بدر. بالنسبة لي عنوان ليغا الريمونتادا الكتالونيه، خاص المرينجي وانشيلوتي يبقى على الحظوظ، يخيب الظن في موسم، ولكن يبقى انشيلوتي صاحب كل ارقام البطولات ورجل ارقام المدرجات، فانه فريق بيطلع لقب تاريخي اسطوري الشامبيونز ليج القادمة. لاحظت فالفيردي في انه الفريق متمرس في ازهى فترة، يدخل فيني بالقوة، فيني ورا من لوكا والبرينغهام، بيلينغهام الشوط 8 نقاط في اعلى الترتيب، خطيرة جات في المونديال، شد السيف وكان نتائج الموسم السابق اعطتهم نفاعه وخانته وظهرته ابيض، والابقاء على حظوظ الليغ وكره سهلة للحارس، كره بلباو حط الكره خطيرة مودريتش لارنستو، فالفيردي حام نادي الذئاب عن السبايوس، حلوة فكرتها وما هو قادم سيكون الثالث معاه، فيني يدخل وفي سانتياغو برنابيو، هذه في البدايات فيني يهرب اثنين بالسرعة، ترجع الكره لانتوني، كره صعبة تمشي ملعوبه طويلة، ترجع المباغته امام ديف هدما يوسع كره منطقة الجزاء للامال الليغا، هنا خطيرة والتسديده ولكن بعيدة، وانا ما زلت اول بطل العالم، اول مونديال و32 جمعية، ثم 6 مدريد من سيبايوس، اول بطل لمسابقه المونديال، يعقل انه برشلونة كل واحد ورايه، والهروب رودريجو 1-2 مع بيور 0-0، وهكذا سنتر الان يوسع كره على القائم الاول، مراوغه دخول وانطلاق وجاب راؤول اساسيو. فالفيردي حلوة الكره ولكن قريب في فك شفرة هذا الدفاع، وين الكره وسهلة تبدا ولا تنقل الهجوم، فينيسيوس حط الكره فيني كيفاش يفتح المساحات مهم جدا، هناي غياب ويليام جماعي، التسديده يرد عليها فيني ممتازة، فيني التسديده حلوة برشا من فينيسيوس، حلوة برشا من الطيارة البرازيليه فينيسيوس الجونيور، اول محاولة والجمهور يتفاعل بالفعل، كانت ممتازة. اول الضغط في افتكاك الكره 1-2 اوبيتار، حاول يوصل يشوط بيلينغهام، رودريجو كرة ترجع بالراس خطيرة مش ممكن، ضاعت الكرة لأكثر من لاعب وفي خطة لدفاع بلباو، فرصة كبيرة للريال مدريد. الكرة الثابتة عنوان، الكرة الثابتة جواز مرور، الكرة يضغط رودريجو هربت منه الكرة وضرب كرة طويلة، اسينسيو مغط وين من روديجر يلعب كرة طويلة، برازيلي فينيغا إلى فيني، مودريتش كرة والدفاع مسك في الستة وين عن طريق بيرنجر يسحب معاه المدافعين ممتازين، فينيسيوس سلام بالراس كرة بالساق وضاعت المحاولة من بيلباو، أول محاولة من الأتلتيك بيلباو في نهاية الموسم، خاصة في الكوبي يمشي على الكولوار، كامافينجا ناقصة من البرازيلي وبرشا للريال مدريد، بيلينغهام يلعب كورة لرود، أداما في خطأ، فاول واضح من تشواميني، الدفاع يتدخل وسط الميدان، كرة شد التسديدة، أول كورة باس بيه من مودريتش، فينيسيوس كرة ممتازة بالراس والحارس اوناي سيمون يتصدى العملاق اوناي سيمون لكرة فالفيردي. اعتقد انه امشي كرة من ركنية الراسية والهدف يتمنى على مدريد وعلى جود بيلينغهام. الكرة ترفض الريال. وقت اللي تتسكر، وقت اللي تغلق، وقت اللي ينجح في صال كرة، يمشي بالكرة خطيرة وخرجت من مستوى الأهداف والنتيجة والدفاع بروح وإصرار. حط كرة طويلة حلوة ولكن قوية إلى فيني، كامافينجا، لوكا مودريتش والدفاع، فينيسيوس واوناي. نقطة، يلعب الكرة فالفيردي، فالفيردي والهدف، لا، من الشبكة الصغيرة يا فالفيردي. الريال نشوف فيه متحرر من الضغط في الشوط الثاني، وقدم لوكا مودريتش، مودريتش يحط الكرة خطيرة جدا، مش ممكن، هل في إعاقة؟ الحكم يقول العب 6 أمتار، الحكم يتدخل، ما فيها شيء، يقول انتصف توقيت الشوط الثاني. بيلباو كرة والسهل الحارس هناك، تاريخ 20 سنة لم ينتصر سوسيداد. في القيام سيلعب كرة على القائم الثاني خطيرة، واو، وفرصة ومش ممكن ضغط، محاولة بيلينغهام، كرة تشواميني، تشواميني كما يحضر، فيني خطيرة والهدف الأول، 1-0 للمرنجي، 1-0 للريال الملكي، 1-0 عن طريق البالندور. أخيرا اتحلت الشبكة، ولا أوفسايد، لا تسلل، لكن ترجع فالفيردي وهدف الريال. فما حاجة، الريال يحتاج إلى الصواريخ. فالفيردي golazo، فالفيردي golazo. المرنجي يتعثر ولا يسقط، المرنجي يمرض ولا يموت. 4 نقاط، الدوري يرجع، الدوري يبقى. Qué golazo يا المرنجي، فالفيردي المنقذ، فالفيردي المبدع، فالفيردي للتاريخ، فالفيردي يسجل هدف، يسقط حصن بلباو، يسقط حصن وجدار اتلتيك. الريال يبقى في الليغا. أيها.